بابا بابا بالخرابة نوموني نوموني، ضلوع بردا يا غطاي، يا هلي قلي تعاي، عقبك انت عقبك انت. اسمع شو تقول له، تقول له فك ايديك وقيل لي بابا ليا ليا بكي الدفو، بابا البنية خطية من تظل بلا ابويا ابويا. راحت بعد شيردها الايام، يا شوفتك صارت بالاحلام، بويا يا شوفتك صارت بالاحلام، والمثل قلب شلون يلام بويا. الليلة ليلة وفاة رقية. رقية ما ماتت بكربلاء ولا بحرب ولا داست عليها حوافر الخيول، رقية ماتت على راس أبوها الحسين بأبي وأمي. قاعدة هي ومولاتنا زينب وتسولف عن أبوها الحسين، شو تقول له؟ تقول له هم ترجع الدنيا ولاقيك. أو إلهي الفاقد أبوك وتسمع هذا الكلام. هاي رقية بنت الحسين، هم ترجع الدنيا ولاقيك ولاقيك، وتحاجين ابويا وحاجيك، وترد ذيك الايام واجتمع بيك يا ابويا. للموت للموت اظل ابجي على طريق. مولاتنا زينب رادت تنوم رقية، بنية حبيبتي عزيزتي اريدك تنامين هاي الليلة حتى اني انام. قالت لها عمه ما اقدر انام. اسمع المصيبة، حبيبتي رقية ليش ما تقدرين تنامين يا عمري؟ قالت لها عمه متوني يوجعني وما اقدر انام من ضرب السياط. ها الله يساعد قلبك. قالت لها متوني توجعني وما اقدر انام. تقلها عمه نايمي والصبح فجر جريب. اسمع شو تخاطبها زينب، ها عمه نام والصبح فجر جريب، وباكر جروحك اشوف الطبيب، وباكر جروحك اشوف الهن طبيب. جاوبت عمتها بالون والنحيب. شو تقول لزينب؟ تقولها عمه قوم خلنا نعدل دارنا دارنا، عمه خلنا نعدل الخرابه، عمه قوم خلنا نعدل دارنا دارنا، خاف على الغفله ويطب خطارنا يا يابا يا ابويا. عمه اذا اجى ابوي الحسين، شوف شلون طفله شلون قلبها على ابوها. اذا اجى ابوي الحسين وشاف هاي الخرابه ما مرتبه ومو حلوه، عمه خلنا نعدلها، عمه خاف على الغفله ويطوب خطارنا، يا عمه يا نذير لو ابويا زارنا زارنا، لفرش للعمر وعيون الاثنين. حبيبتي الخاطري على حساب عمتك زينب نامي، انا تعبانه واريد انام، هم اريد ارتاح وباكر ورانا مصايب يا رقيه. نامت رقيه نومتها، توها تريد تنام مولاتنا زينب، الى ان قعدت هاي الطفله، فزت الطفله وتهملي العين، انا وتنادي اريد والد حسين. عمه يا زينب كان هالحين يمي ويقل لي لا تخافين يا ابويا، انا بعد حسين ابويا انا ويمي سبية باول سنيني ويوم ويمي بحليم وحسين جن قاعد ويمي شبقني وقال لي شلونك رقية يا ابويا، شبكني وقال لي شلونك رقية. قعدت العلويات، مولاتنا زينب انفجرت بالبكاء والنحيب، وجددوا الاحزان ولطموا الخدود وقام الصياح. سمع يزيد عليه لعان الله، ما الخبر؟ شنو هذا الصوت؟ قالوا له صغيرة من يتامى الحسين رأت أباها في المنام فانتبهت وهي تبكي، فلما سمع ذلك قال احملوا لها رأس أبيها. الله أكبر. بالله بالله شوية تصور، تخيل وياي، كنا عندنا بنات، طفلة 3 سنين، ها عمرها 3 سنوات، تريد تشوف أبوها، يودوا لها راس مقطوع. كنا عندنا بنات، بنيتك من تبكي يجيبوا لها لعابة، يشتروا لها، ياخذونها للسوق، لكن هاي الطفلة جابوا لها راس أبيها، هاي ما سامعين بيها. جابوه مغطى بمنديل، ها مخلين راس الحسين بطشته ومغطينه. جابوا الطشت، مولاتنا زينب شافته، تقول جابوا شافتهم من بعيد، انا من بعيد من بعيد، وصاحت هلا براسك يا العميد يا اخويا، خويا يا هلال عزنا بليلة العيد، ليش قطعت بينا يا صندي وعفتنا بين الناس الموش جاويد. جابوا الطشت خلوه يم رقية، وهاي ليلة رقية، هاي الليلة هنيالك يا تسجل اسمك وتنزل لك دمعة على يتيمة الحسين. جابوا لها الطشت دفعته، قالت لعمتها زينب عمه ما اريد طعام، انا مو جوعانه، انا اريد ابوي الحسين. قالت لها بنيتي ارفع المنديل فان مطلبك بهذا الطشت. شلون مصيبه يا ابا عبد الله. رفعت الطفل المنديل واذ به راس المولى. شافت راس ابوها وصار لها هواي ما قاعده وياه وما مسولفه وياه، تقول له جاوين جاوين كل هاي الليالي، جاوين كل هاي الليالي ما ناشدت عني يا غالي. بويا من يوم 10 محرم انا اسأل عليك لحد هذا اليوم، انت ولا مرة سألت علي. ما ناشدت عني يا غالي، انا يا غالي بويا انا بطولك ردت توقف قبالي يا بويا، بويا قبالي راس بطشت ترجع لتالي الابو. كنا عندنا بنات، شايف البنية من يغيب عنها ابوها فترة ويرجع لها السولف وياه، تقول له ابويا جونا بيت فلان، راحوا عنا بيت فلان، عمو جاب لي هدية، خالو جاب لي لعابة، ماما خذتني للسوق اشترت لي. عود رقية مثل باقي البنات وتسولف له، شو تقول للحسين؟ تقول له يا ابويا متوني توجعني من احاجيك، يا ابويا متوني توجعني من احاجيك، ابن حاجيك وضلوعي ترجف من نصد ليك يا ابويا. دفتح عيونك انا خلنا اغيك وتزليني على مصابي وازليك، تراني تحيرت يا والدي بيك. الله اكبر. باوع لي باوع لي. تدري سوت رقية؟ تباوع على راس ابوها الحسين، ايديها صغيرونه، قامت تمسح الدم والتراب عن وجه الحسين. تقول له ابويا ليش وجهك هيجي؟ ابويا من القطع راسك؟ ابويا من اللي يتمني وانا صغيرونه؟ ظلت تسولف الرواية، شو تقول رقيه؟ خلت حلقها على حلق الحسين وبكت بكاء شديدا حتى اغمي عليها. مولاتنا زينب قالت للعلويات عوفنها، رقيه نامت على راس ابوها الحسين. جاء الامام زين العابدين سلام الله عليه، عم يا زينب، عم يا زينب قوم ليها، عم يا زينب قوم ليها وشيليها عن راس الوليها، عم ماتت الطفلة من بجيها، من بجيها، ولا ظل يا عم نبزويها، وراس السبوط ما بين ايديها، اختي انكسار قلبي عليها. اقرا هاي القصيدة واريدك وياي، ها، وهاي الدموع. الرقية بهاي الخرابة سولف ويا الحسين، بابا بابا بالخرابة نوموني نوموني، ضلوعي بردا يا غطاي، يا هلي قلي تعاي، عقبك انت عقبك انت. اسمع شو تقول له، تقول له فك ايديك وقيل لي بابا ليا ليا بكي الدفو، بابا البنية خطية من تظل بلا ابويا، ابويا ابويا حتى الكبير بالضيم يظل خلاف عين الابو. يا اللي يستحمل فراق ابوه الحسين عليكم، اللي فاقد ابوه ما يتذكره، قعدت وياه وسالفته وياه. ها رقية بعد شد خاطبه، تقول له فك لحضنك يا الحنين، ومثل حضنك وينكو، بابا صار الليل وينك، وانا خاف من الهدوء، فك لعينك يا الوينينك، طرد ليلي طرد ليلي. بعد شو تقول له؟ تباوع على راس ابوها الحسين، تقول له بابا شو ذبلان اشوفك يا الجن جنك صبيح، ابويا حسين هذا وجهك الحلو هيك صار بيه كله تراب وكله دم، بابا شو ذبلان اشوفك يا الجنيد جنك صبيح، اضحك لابويا انا العزيزة يا ضحكتك ما تصح يا ابويا، بابا شو طالت السكتة والسكوت اعظم جريح، الغالي عليك كان ابويا لا تبدلني برمح، مثل جفك لا احلفك بالعليلة بالعليلة، ضلوع بردا يا غطاي، يا هلي قلي تعاي، عقبك انت عقبك انت. بزيارة الأربعين بيت الدعاء، ونسألكم الدعاء.